يبقى العبادة في زمان الغفلة أخفى، ولما كانت أخفى كانت أقرب للإخلاص وأبعد عن الرياء، فلما كانت كذلك كانت أقرب إلى الإخلاص وأبعد عن الرياء كانت أشق على النفس. كانت أشق على النفس. ليه أشق على النفس يا جماعة؟ عشان حاجتين. أول حاجة إن النفس ملهاش حظ، عبادة النفس ملهاش فيها حظ، وعشان كده تلاقي نفسك على تنشط للعبادة اللي ليها فيها حظ. يعني ليه فيها حظ؟ يعني هتتشاف فيها، هتسمع كلمة حلوة، فتلاقي العبادة دي سهلة عليك، للنفس فيها حظ. العبادة اللي النفس ملهاش فيها حظ تلاقيها ثقيلة عليك، ولذلك من أصول التربية عندنا إنك تربي نفسك بتلك العبادات اللي النفس ملهاش فيها حظ، وإلا أنت كده ما بتربيش نفسك. ما هي نفس تحب الثناء وتحب إن تتشاف كويسة، فأنت بتربي نفسك إزاي؟ لا، قول لها لا تعالي لي بقى هنعبد ربنا عبادة ما حدش هيعرف بيها حاجة. عشان كده أول ما تعمل كده تلاقي نفسك عمالة إيه، يعني عاوز أي حد يعرف بأي طريق، حتى من غير ما تتكلم. تلاقي واحد صايم ماشي ايه مطاطي راسه كده وعامل ليه عشان يتسال يقول لك تقول اصل صايم. ليه؟ بصوا اللعبه، النفس عاوزه الحظ. عارفين اللي هو كان بيصلي وبعدين ايه واحد معدي قال له صلاته جميله، قال له صايم كمان، يعني طلع من الصلاه خلاص. اهو كده النفس عاوزه ايه؟ دايما يبقى ليها حظ في العباده. عاوز بقى تدي نفسك باللي في رجلك، عاوز تربي نفسك صح، روح دور على عبادة النفس ملاش فيها حظ. شوفوا بقى اللعبة، تلاقوا العبادة اللي المفروض النفس ملاش فيها حظ، الشيطان يدخل والنفس تدخل تخلق لنفسها حظ في العبادة. زي ما قلنا لكم من شوية كده ايه، قايم الساعة 3 الفجر هتصلي، ايدك على طول تجري على الموبايل قيام الليل رحمكم الله. عارفين ده ايه؟ ده حظ النفس. الحركة اللي انت عملتها دي اهو ده حظ النفس. لا يا شيخ ده انا بحث غيري ومش عارف بتحث غيرك. طب اول ما هتسلم السلام عليكم السلام، هتروح تجري تعمل ايه؟ تشوف جاب كام لايك وكام شير ومين علق، مش كده؟ يبقى انت بتحث غيرك برضو ولا نفسك؟ عارفين مشكلتنا يا جماعه ان احنا جاهلون بتلك النفس التي بين جنبينا، ما احناش عارفين انفسنا. لا ده حظ نفس. تلاقي الراجل اللي بيصلي بالناس مثلا الفجر، امام في المسجد بيصلي الفجر، يقوم يجي يصلي بالليل، تقوم النفس جايه تقول له ايه؟ طب بقى ايه، اطلع هنا وانزل هنا وحبر صوتك هنا وبتاع. ليه؟ عشان لما تنزل تقرا ده في الفجر يتقال لك الله يا عم الشيخ ده احنا ما شفناش كده، ما شفناش حد مرائي زيك.